تن تن ترن تن ترن تن. تعال تصور يلا مشان تطلع بالمقطع. يلا تعالوا يلا. ونيس الغنية. هدول fans ابو رعد. بكار، لا امورك تمام انت. ابو بكار. ايه يلا تعال يلا ابو رعد، حتى بتضوي هون. بلا نشو بدك تنزل مشان لا تطلع فيني. يلا عيد اروح. وين انا سطور؟ وين عيد؟ ما سطور بتاع كلب يا ابني. صارت الشمس بوجهنا، لكن ليش ما عم تزبط؟ انا سطور وبحفظ درسي، انا سطور وبحفظ. حلوة كثير بس بدك تعيدها عشان المرة ما تبين. يلا روح، انتبهوا عليه هو عم يطلع. 1 2 3. أنا سطور وبحفظ درسي، أنا سطور وبحفظ درسي، أنا سطور وبحفظ درسي، أنا سطور، أنا سطور. عمو مو أنت اللي خطفته؟ ايه برافو، ذاكرتهم قوية. بس رجعته حبيبي، ورجعته على أهله. إيه، رجعته. يلا طلع. ذاك المقطع كنت رح أبكي. بس والله حنون. طلع لما بتنزل بدي زين لشوف شلون بدك تكون. ايوه، لا لا لا، مع الهي خليك هون، مع النزله اعمل انا شطور بحفظ درس، بس بدي اجربها. تطليع. جرب عمهلك، اعمل هيك بعدين اقرأ. يلا وطول، لا تقوم لقلك روح. 3. بابا مو هيك بابا، انت هيك عم ترقص عربي. هي اللي هيك اللي بيعملوها. والله زابطه يا ابو طارق. يلا نزل ايديك، ما تضل على نفس الحركه. حلو حلو. طيب بدي تغنيها كلها انت وماشي، عجبتني. وقف جنبي يا ابو طارق، تعال طلع. ايه هاك. عيدها اخر مره. لا عم طلع على الارض انت. قدامك قدامك. هون على ايدي وعلى الكاميرا، ما لهش على الكاميرا، بس لهون تطلع. عم تضحك مبسوط وعم تفكر. يلا بابا بعدني بعدني. يلا غني يلا. وين ابوك؟ لا هذاك الثاني. لا بشتغل في مدرستي وبحب استاذي وانستي، برفع راس كل اهلي فيني، انا سطور، انا سطور. ايه هاك. ابتسم. غنيها يا مستر او بعد. الله اكبر على طب قولوا مرحبا. تحبوا لا تحبوا لأبو رعد؟ بتحبوه؟ تحبوا لأبو رعد؟ هروب هروب. عيدها عيدها 3 مرات. طلعنا واحد. 2 3. عيدها. يا طارق أخوي. 1 2 3. أحمد تعال. يلا روح. هو عليه وعم يطلع. والله اكبر عم. حمزة تعال شلون تساوي؟ حمزة طلع شلون هو هيك نازل، طلع هيك. يلا ما تخاف. والله لا تهز كثير. زعرور. هيك خلص انا وانت. جيراني ما بخبط على حيطاني ولا بزعج اي حدا مني بالزمور. تمام تمام خلص حاج صورنا. يلا سوق سوق شوي سمير. هاي كل اللقطات تبعين ابو رعد. رعد بالشط. انا مش خليه يوقف ورا هاي، خليه يوقف ورا هاي هنا هيك ابو رعد يبرك هون. تعال هون. 3. يلا جهز حالك ابو طارق. اطلع برا. انزل. حط ايدك الثانية ورا اللعبة. لفة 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 لف اللعبة. ايوه. ايه. كي معه. كي على اللعبة. روح لهنيك شان تبين معه. روح لهنيك، روح لهنيك. هيك عم نصور. نزلوا. طبعا هي قناته للاطفال، عيد ابو رعد. قناة جديدة هي، قناة جديدة. والله على راسي، بالتوفيق ان شاء الله. ان شاء الله، الله يسلمك. ليكوا شلون راح يختفي ابو رعد؟ شوفوا طريقة سحرية راح يختفي فيها ابو رعد. عرفوا شلون؟ اختفى؟ اختفى وراح. يلا روح.